وهي الغسيل الكلوي. ونسأل الله عز وجل أن يعافي من ابتلي، وأن يجعل ما أصابهم كفارة ويرفع درجاتهم، فهو يعتبر بلاء، لكن من صبر واحتسب لن يحرمه الله الأجر. الغسيل الكلوي ينقسم إلى قسمين أو طريقتين. الطريقة الأولى الغسيل الدموي، يسمى الغسيل الدموي، يسمونها الكلية الصناعية. يأتي المريض ويسحب الدم منه عن طريق الوريد، ويدخل إلى هذه الآلة الكلية الصناعية، وتبدأ تنظف الدم من الشوائب والسموم التي فيه، ثم تعيدها للبدن. هو دمه نفسه، هو الدم نفسه، لكنهم لما يخرجونه وينظفونه وينقونه في هذه يضعون مغذيات، وأيضا يعطى بعض المواد المغذية في الدم فيكتسبها الدم، ثم يعاد الدم إلى الوريد، ويعود إلى الجسد. هذه الطريقة الأولى. الطريقة الثانية وهي ما تسمى بالغسيل البريتوني، ليس البروتيني، البريتوني. هذا مقصود به غشاء البطن، وهو يفتحون فتحة بجانب السر، وهذه الفتحة يدخلون أنبوب كالقسطرة ويوضع في البطن، ثم يبدون يدخلون مواد إلى داخل البطن، وتبقى هذه المواد في البطن ثم تبدأ تخرج. وهذا يستخدمونه في البيوت، ويشبك الإنسان فيه، هو نفسه يستطيع أن يجهزه ويستخدمه، وهو يتفاوت. فأول ما يستخدم الإنسان يأخذ منه تقريبا 12 ساعة في اليوم وهو مركب فيه، ثم يتناقص إلى تقريبا 8 ساعات، يعني إذا تعود عليه البدن، ويبدأ يشتغل فيه، ويأخذ الإنسان راحته، ينام ويقوم ويأكل ويذهب ويأتي دورة المياه ما دام الجهاز مشبوك فيه، أو ممكن يعني يستغني عنه لمدة 10 دقائق ويرجع ويركبه وهو يكمل هذه العملية. وهذا الغسيل البريتوني قائم على محاليل، وهذه المحاليل مواد فيها جلوكوز، وأيضا مواد مغذية، وأيضا مطهرة، تدخل داخل البدن، ثم إذا اجتمعت في البدن تخرج من البدن، لأنه يدخل ثم يتوقف الجهاز، ثم يعطي إشارة السحب فيسحب، فيجتمع في المكان المخصص اللي هي الفضلات الخارجة بعد أن ينظف البدن، وهذه تدخل إلى الجوف وتخرج منه. وهذان الغسيلان، الغسيل الدموي أو الغسيل البريتوني، كلاهما مفطر، ولهذا ذهبت اللجنة الدائمة للبحوث العلمية والإفتاء أنها تفطر. فإذا استطاع الإنسان أن يجعل هذا الغسيل في المساء فهو يبقى أنه أهون له في قضية الصيام، وإذا كان لا يستطيع فله أن يفطر ويقضي بعد ذلك في أحكام قضاء المريض.